صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ لاباس بخير؟ ها نتوما كيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو هذه اللي غادي نشارك معكم. انا دابا غادي نمشي للخدمة، كنستعد نمشي للخدمة. كنتسنى الطوبيس حيت الخدمة عندي ما بعيداش بزاف، كنمشي في الطوبيس. ها نتوما الظلام الظلام الظلام، هذه راه 6 ديال الصباح وطاح الثلج، طاح الثلج بزاف. هادو transport scolaire، الوليدات كيركبوا في هذا في ال transport ديالهم باش يوصلوهم. كيف ما كتعرفوا انا ساكنة في واحد المدينة اللي هي صغيرة بزاف، ف ما فيهاش يعني المدارس قراب، داكشي علاش كيعتمدوا بزاف على هاد ال transport هذا scolaire. كيهزو جاب الله انا كيهزو غير من حدا، من عندي، من حدا الدار ديالي. نتوما وليداتي انا مشاو راه ركبوا في ال transport ديالهم ومشاو، ودابا كنتسنى انا باش نركب في الطوبيس يوصلني للخدمة ديالي ان شاء الله. الواحد غير يقول بسم الله ويتوكل على الله وكل شيء ربي كيسر فيه. الكسل اصلا ما كيوصل حتى شي حاجة. الواحد بحال هكا في هاد الوقيته انا كيعجبني بزاف الوقيته البرد، واخا كيكون الثلج، واخا بحال هكا كتجي القضية صعيبة، ولكن كيعجبني. عرفتوا علاش؟ حيت غير كنفيق في ديك الوقيته نيت اللي كنصلي فيها الفجر، كنوجد راسي ونوجد وليداتي وكنصلي الفجر ديالي وكنتوكل على الله وكنخرج. واغلبيه ديال الاوقات في هذه الوقيته هذه اللي تيكون فيهم النهار قصير، كنفضلوا اننا نصوموا، حيت دابا ملي كتفيق قبل ما تصلي الفجر كتكون كليتي، فطرتي، وغترجع نيت مع ديك 4:30، على حسب 5، على حسب معاياش غادي يودن لك المغرب. هي هذيك نيت راك كترجع نيت وكتغدى. حنا كنتغداو نيت وكنفطروا، كيكون فيها الصيام زوين في هذه الفترة هذه. اغلب الاحيان في هاد غير كيولي النهار بحال هكا كنفضلوا نصوموا، منها كتدي الاجر، منها كتكون على الصحة ديالك حتى هي كتكون مزيانه، وفي نفس الوقت راك انت نيت يعني المدة قصيرة بزاف، علاش الواحد يضيعها بحال هكا؟ وهذا هذا ما كان غير زعما بالنسبة للناس اللي كيعجزوا على انهم مثلا بحال هكا شي خدمة تكون باديه بكري ولا هذا. بالنسبة للعيالات وهذا تنقول لهم على حسب وليداتكم. فانا ما بديت كنبدا بكري في الخدمة حتى كبروا وليداتي، اما باش كانوا صغار ما كانش يمكن ليا نبدا بكري زعما بزاف بحال هكا، من غير الا حطيتيهم في الحضانة. هذا ما كان. حتى حاجة ما سهلة وحتى حاجة ما صعيبة، كلشي كيبان لك في الاول صعيب، ولكن غير كتولفو كدير الروتين ديالك معاه وما كيبقاش يبان لك صعيب. بحال دابا شحال من واحد دابا كتقول ليه انت يا خارج في الظلام داخل في الظلام، كتخلعو زعما هاد القضية، ولكن هذه هي الحياة. والاغلبيه ديال الناس اللي بحال دابا اغلبية ديال الناس المهاجرين الجدد كتكون من بين الحوايج اللي كتجعلهم ما يولفوش هي هاد السرعة اللي كتمشى بها الحياة هنايا، وحتى هاد يعني هاد les exigences بالنسبة للعمل اللي كيبداو مثلا بكري، حيت كاين اللي كيبدا مع 7، كاين اللي كيبدا مع 5 ديال الصباح. ولكن الواحد كيصبر، الا بغيتي دير شي حاجة كتصبر، ما يمكنش ان حتى شي حاجة ما سهلة، حتى شي حاجة ما غاديش توصلك. فين ما كتشوفوا شي واحد اللي هو تيكون ناجح محقق الاحلام ديالو، محقق ذاته، داير داكشي اللي باغي ومرتاح، عرفوا بانه راه حيت كيبذل مجهود، حيت كيبذل تماره، حيت راه ما ساهلاش، راه كتفيق خصك تفيق بكري، وعاوتاني في الليل راه بالنسبة للمراة حتى هي باش ما يمكنش لك ما غاتنعس حتى تكون وجدتي كاع les boîtes à lunch ديالك، والا كنتي ما غاديش تصوم boîte à lunch لوليداتك، جمعتي دارك، قديتي كاع الامور ديالك. فبطبيعه الحال راه ما ساهلاش، ولكن الواحد كيصبر كيبذل مجهود، حيت ما كايناش راه ما كايناش شي حاجة اللي كتجي هكاك. ولكن ملي كيشوفك بنادم ناجح تيصحاب ليه واش غير جيتي. وحققتي الحاجة ولا غير جيتي ووصلتي ليها. ما كيشوفش معاياش نتايا تتفيق، معاش كتنعس، شحال كتنعس. ها هو نتوما الطوبيس ديالي جا، انا غادي نطلع فيه ومن بعد غادي نكمل معكم la vidéo ملي غادي نهبط. هانتوما نزلت من الشاحنة من الحافلة كينا كنتلفو. نتوما مع الصباح بكري تلاقيت مع ال déneigeur هذا كيدينيجي هنايا. حيت ما كنبغيش نصور الناس، عمري ما كنبغي نصور الناس في الفيديوهات ديالي، كنحترم الخصوصية، حيت انا ما كنبغيش اللي يصورني ويصور وليداتي. داكشي علاش حبست التصوير لداخل ديال الحافلة، حيت كاينين الناس غاديين مساكن، الله يسهل الله ييسر ليهم يا ربي، الله يسهل على الجميع. نرجع معكم للموضوع ديالي ديال الفياق بكري، وانك تضرب تماره الا بغيتي توصل، وكتضحي على ود وليداتك، حيت هما اللي غادي تسال عليهم. ما غاديش تسال على منين غادي تموت، ما غاديش تسال على المسيرة ديالك المهنية، غتسائل على الاعمال ديالك، وغادي تسائل على الوليدات اللي عطاهم لك الله امانه كي درتي معاهم. فبالنسبه على ود وليداتي ضحيت شحال من خطره بالمسار ديالي المهني، اضطريت نعاود من الصفر، نبدل المهنة، نبدل العمل، نبدل البلاصة. نتوما عارفين هنايا شحال صعيبة انك كدير بلاصتك وكتكتسب هذيك اللي كتسمى l'ancienneté، كتضيع فيها. ولكن حيت هذاك الاختيارات ديالي انا كان يعني كان assumer هم وما ندمتش، عمري ما ندمت عليهم، حيت متصالحه مع ذاتي. كنقول الحمد لله على وجه وليداتي انهم يكونوا مزيانين ومرتاحين ويترباو مزيان ويترباو على العقيدة ديالهم الاسلامية ويكونوا بصحة جيدة. فماشي مشكل تمشي مهنة، تجي وحده اخرى، تبدل البلاصة، تبدل ال poste، تاخذ poste واحد اخر، المهم انت خدام. يعني ما قالش، حيت في كندا الحاجة الخايبة هي راه ما كاينش اللي غيدق عليك يعطيك شي حاجة من غير الا خدمتي. هادشي كنهضروا على الناس اللي كيخدموا، ماشي على الناس اللي كيعتمدوا على ال bien social ولا الناس اللي يعني كيعتمدوا على الاعانات الاخرى. وكيف ما عارفين الواحد اللي مولف انه يخدم ومولف انه يهز راسو، ف بطبيعة الحال دائما كيدبر، دائما كيلقى الخدمة، دائما كيبحث، كيكون عنده réseau مزيان. وهذا الشيء اللي كاين. هانتوما انا مازال غادا، يعني كنهبط كيكون عندي واحد شوية ديال المشي، ولكن ماشي مشكل، بالعكس انا كيدير ليا رياضة صباحية، كنتمشى، حيت كنبدا بكري. انا اللي اختاريت انني نبدا بكري باش كنسالي واحد شوية، يعني ما كنبقاش معطلة بزاف. وثاني حاجة التوقيت كيوافقني، كيمكنني انني في نفس الوقت نقابل وليداتي، نوجد ليهم الحوايج، ماكلتهم، في قرايتهم، ونقابل راجلي حتى هو اللي هو صراحة متعاون معايا بزاف، يعني كيدير اللي يقدر يديرو كيديرو. هاد الشيء اللي كاين، حيت شي حوايج ما يمكنش يعني تطلبهم بحكم العمل ديالو، حيت حنا في الاول اتفقنا مني تيكون واحد خدام سوايع كثار وخدام بزاف، الاخر كيحاول ينقص من سوايعو باش كيتفرغ للاطفال. هانتوما انا قربت نوصل للخدمة ديالي. كنتمنى ان la vidéo ديال هاد النهار هذا عجباتكم وانكم يعني حفزاتكم. وما تنساوش ان الواحد اللي كينوض كيصلي الفجر ديالو فبطبيعه الحال ربي كيسر ليه وكيفتحها في وجهه. وكنشكركم على المتابعة، وتنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم على قناتكم الي سامبل كندا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.